السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة نيرس نوت. النهاردة إن شاء الله هنتكلم في الفيديو الثالث من سلسلة الميكانيكال فنتليتور أو جهاز التنفس الصناعي. اتكلمنا في الفيديو الأولاني عن البارامترز أو الحاجات اللي بتبقى موجودة على الشاشة بتاعة جهاز التنفس الصناعي. الفيديو الثاني اتكلمنا فيها عن المودز أو إيه المودز اللي أنت تقدر تحط المريض عليها في جهاز التنفس الصناعي وإزاي تتعامل مع كل مود وإيه الفرق ما بينهم. الفيديو النهارده ان شاء الله هنتكلم فيه عن الالارم او ايه الالارمز اللي ممكن تشوفها في جهاز التنفس الصناعي، او ممكن الجهاز يدي الالارم اللي هو الزماره اللي بتبقى عباره عن ثلاث اجراس بيبقوا ورا بعض، تمام، بيظهروا على شاشه التنفس الصناعي او شاشه الجهاز بتاع التنفس الصناعي من فوق. ايه كل الارم وتعمل معاه ايه وايه اللي المفروض يحصل في الالارم ده لما يحصل، تمام. خلينا نشوف مع بعض. لو ما عملتش اشتراك في القناه ما تنساش تعمل سبسكرايب وتعمل لايك، وبعد الفيديو ان شاء الله تكتب لي كومنت اذا الفيديو عجبك. اول حاجه لازم تبقى عارفها ايه المود اللي المريض بتاعك محطوط عليه. لازم تكون عارف المريض محطوط على مود ايه، محطوط على SIMV، محطوط على CMV، محطوط على سباب. ايه المود اللي المريض محطوط عليه، عشان ممكن يكون المود نفسه هو سبب من اسباب الالارم، وده هنعرفه ازاي؟ هنعرفه في الايه، في الالارمات اللي موجوده معانا ان شاء الله. اول الارم ممكن يكون موجود معانا، تمام، اللي هو هاي بريشر، ان الفنتليتور يدي لك هاي الارم، هاي بريشر الارم. ايه هاي بريشر الارم ده لما يبقى احنا عارفين ان في حاجه اسمها BIB اللي هو البيك انسبيراتور بريشر، اللي هو البريشر اللي بيبقى الجهاز متثبت عليه، بيبقى محطوط او حاطين له ليميت هاي وليميت ايه المينيمم بتاعه، تمام. لو البريزنت بريشر او البريشر اللي موجود عندي على الجهاز اللي المريض بيوصل له دلوقتي اعلى من الماكسيمم بتاع الايه الBIB اللي موجود عندي، وده بيحصل في حاله ان يبقى في ريزيستنت او في اوبستراكشن، في مشكله، في حاجه سد الايه التيوب، تمام. ده بيحصل معايا لما المريض بتاعي يكح. لما المريض بيكح فهو بيزق الانسبيريشن، ما بيخليش الانسبيريشن او النفس او الضغطه بتاعه جهاز التنفس الصناعي تدخل كامله، ففي الوقت ده بيحصل ايه ريزيستنت، فيبقى البيب اللي موجود عندي او البيب اللي الجهاز بيديه، تمام، اعلى، لان هو بيزق والمريض كمان بيكح فبيزق النفس هو كمان، ففي ريزيستنت الاثنين مع بعض فبيحصل هاي بريشر. تاني حاجه لما يبقى في سكريشن اكوميليشن، ان في سكريشن موجوده في التيوب مقفوله، بمعنى اصح في اوقات كتير لما بتيجي تشيل التيوب او الدكتور يجي يغير التيوب بتلاقي التيوب من تحت فيها حته سوداء، معنى كده ان التيوبه دي كانت مقفوله، فهتلاقي الفنتليتور طول الوقت بيدي هاي بريشر، لان هو بيحاول يزق الهواء او بيحاول يزق التايدال فوليوم اللي انت مديه ماشي بصعوبه، فبيعدي من السكريشن اللي موجوده دي بصعوبه جدا، تمام. فلما يبقى فيه هنا اكوميليشن للسكريشن يدي الفنتليتور هاي بريشر. طيب الحاجه الثالثه ان يبقى المريض عاضد على الانبوبه، تمام، المريض قافل على الانبوبه، المريض بتاعي كونفيوزد فمش واعي، تمام، فبيبدا المريض يعض على الانبوبه، قافل الانبوبه باسنانه، ففي الحاله دي نحط للمريض بتاعنا اير واي. الاير واي لازم بنحطه جنب التيوب ونثبته بالشاشه اللي احنا بنربط بيه التيوب. في الوقت ده لما يجي المريض يعدي على التيوبه في الاير واي، فمش هيخلي المريض يقدر يعدي، او المريض ياخد سيديشن، وده طبعا راجع للدكتور اللي موجود معاك اذا كان هيوافق يدي سيديشن او لا، اذا كان المريض اصلا مش ماشي على سيديشن. بعد كده الكينك، يبقى في كينكينج في السيركت او اللي هي الوصلات بتاع الجهاز التنفس الصناعي، ممكن تكون ملويه او تكون متنيه، تمام. فلو التيوب متنيه فهيجي الهواء يطلع من جهاز الفنتليتور يدخل للمريض، فهو اصلا التيوب بتاعته مقفوله او الجزء اللي بيوصل من الفنتليتور للمريض مقفول، فبالتالي الهواء مش هيعرف يعدي، ففي الحاله دي الفنتليتور هيديك ايه هاي بريشر، تمام. نيجي بعد كده لو بريشر، عكس دي. هنا المريض البريزنت بريشر اعلى من الايه من الفيكسد ماكسيمم، هنا اللو بريشر البريزنت بريشر او البريشر اللي داخل للمريض اقل من الفيكسد مينيمم، اقل من المينيمم اللي احنا مثبتينه على الايه على الجهاز. طيب ايه الكومن كوز بتاع ده؟ ان يبقى في عندي ليكج او ديسكونكشن، ممكن تكون التيوب، احنا عارفين ان هم بيبقوا اثنين طالعين من الفنتليتور متوصلين بقبين تحت، وبعد كده الاثنين داخلين مع بعض متوحدين في الايه في التيوب، ممكن يكون واصله من دي مفكوكه او مخلوعه من التيوب او القاب اللي موجوده تحت، او ان التيوب متشاله من على البيشنت، التيوب بتاعه الفنتليتور مخلوعه من الانتراكيال تيوب او متشاله من التراكيستوم بتاعه المريض، في الحاله دي اصلا المريض ما بياخدش اي حاجه، ففي ليكج، تمام، في تسريب، في وصله مش متوصله، تمام. ايه يبقى ده الموست كومن كوز بتاع ان في ليكج او في ديسكونكشن. في ده بالذات لحد ما نعرف ايه السبب لازم تحط المريض بتاعك على مانيوال فنتليشن، لو انت هتجيب الانبوباك بتاعك وتبدا تأنبج للمريض او تدي للمريض نفس، تعوض المريض عن الفتره اللي كان حصل فيها لو بريشر او اللي حصل فيها ان المريض ديسكونكتد او مش متوصل على بتاع، لحد ما تعرف ايه السبب، تمام. وانس انت عرفت ايه السبب صلحته خلاص، وصل المريض بتاعك تاني على الفنتيتور، بس لحد ما تعرف السبب لازم تعمل مانيوال فنتليت للبيشنت.
تمام. نيجي لثالث حاجه هاي فريكوانسي. هاي فريكوانسي احنا قلنا قبل كده ان الفريكوانسي هي الريسبيراتوري ريت او الريسبيراتوري ريت، معدل التنفس بتاع المريض على جهاز التنفس الصناعي. هنا لما الجهاز يدي لك هاي فريكوانسي تمام بيبقى البريزنت ريسبيراتوري ريت او البريزنت فريكوانسي اعلى من الايه، من الماكسيمم فريكوانسي ليميت، اعلى من المعدل اللي احنا مظبطينه على الجهاز. ودي الكومن كوز بتاعها الريسبيراتوري ديستريس، ان المريض بتاعي يبقى عنده نهجان ريسبيراتوري ديستريس. ده ممكن يحصل في اوقات كتير، لو المريض عنده ستريس، لو المريض فيه فيفر، لو المريض فيه بين، الحاجات دي كلها بتسبب ان المريض بتاعي الريسبيراتوري ريت بتاعه يعلى. تمام. في الحاله دي احنا بنعمل ايه؟ يا ندي المريض سيديشن زي ما قلنا بناء على طلب الدكتور او بناء على اوردر من الدكتور، يا اما بنعمل ادجاست للسيتنج، بنظبط السيتنج اللي المريض محطوط عليها. في الحاله دي المود ده او الالارم ده بيبقى فايدته ان احنا بنقلل التكبني اللي موجود عند البيشنت، وبالتالي لما نقلل التكبني هيحصل ان احنا نقلل هايبر فنتريشن، لان المريض لما بياخد نفسه كتير او بسرعه كتيره تمام فهيبدا يحصل له هايبر فنتريشن، ان هو بياخد نفس اسرع فيدخل له اكسجين اكتر فيبدا يحصل له هايبر فنتريشن. فنخلي بالنا قوي في المود ده كمان. بعد كده الابنيه، لو الالارم اللي مدي عندي ابنيه، كلنا عارفين ان الابنيه دي الفتره اللي المريض بيوقف فيها التنفس تماما، ما بيتنفسش، المريض بتاعي نايم ساكت ما بيتنفسش. تمام. مهم قوي هنا تبقى عارف المود اللي محطوط عليه المريض بتاعك ايه، لان هتفرق معاك في ازاي تهندل المريض او ازاي تتعامل مع المريض. تمام. الموست كومن كوز بتاعها ان يبقى في ديسكونكشن، زي ما قلنا ان المريض بتاعي ديسكونكشن، في ديسكونكتد او مش متوصل بالتيوبه، فبيحصل هنا ان الجهاز بيديني ابنيه او لو بريشر، واحد من الاثنين. تمام. الابنيه بالذات بنشوفه كتير قوي في مريض السباب. في مريض السباب احنا عارفين ان في المود، لو شفت المحاضره اللي فاتت هسيب لك اللينك بتاعها تحت في الوصف ان شاء الله، لو شفت المحاضره اللي فاتت هتعرف ان في السباب الجهاز ما بيديش اي حاجه للمريض. لو المريض ما تنفسش الجهاز مش هيدي حاجه، فبالتالي المريض ساكت ما بيتنفسش ما بياخدش نفسه. تمام. فيبدا الجهاز يدي لك ابنيه ان المريض يا جماعه ما بيتنفسش، خلي بالك المريض بتاعك ما بيتنفسش. تمام. ففي الوقت ده تبدا يا تعدل المود يا اما تصحي المريض اللي موجود معاك. تمام. تخلي المريض، لان ده زي ما احنا قلنا ان السباب يعتبر من المود اللي احنا من المودز اللي احنا بنفصل المريض عليها. ففي الوقت ده انت بتبقى محتاج المريض بتاعك طول الوقت صاحي، لازم تخلي المريض بتاعك طول الوقت صاحي، لان لو هو مش صاحي هيبدا المريض ينام فمش هياخد نفسه كويس، الجهاز ما بيديش والمريض ما بياخدش، فالمريض بتاعك ما بيتنفسش. تمام. يبقى ده الابنيه. الاجهزه الجديده او في اجهزه كتير من الفنتيليتورز اللي طالعه جديد تمام بتدي للمريض 20 سكند او 20 ثانيه ان المريض يعمل ادجستمنت، ان انت تبدا تفوق المريض بتاعك، او المريض بتاعك بدا مثلا حصل له يعني الشيست ماسلز بتاعته تعبت شويه من الاجهاد او من النفس بتاعه، فيبدا الجهاز يديله 20 ثانيه يحصل ادجستمنت للمريض، او ان المريض يعدل من وضعه ان هو يبدا يتنفس تاني. تمام. وده مش موجود في معظم الاجهزه، ده يعتبر في الاجهزه الحديثه بس. تمام. نيجي بعد كده لو اوتو، ان الاكسجين بتاعك قليل. هنا ايه اللي بيحصل؟ ان احنا عارفين ان في كونكشنز اللي بتبقى موجوده في الحيطه، احنا بنبقى موصلين الجهاز التنفس الصناعي بكونكشن، واحد للاير وواحد للاكسجين. في اجهزه بتبقى فيها كومبريسور فبتبقى موصل الايه الفنتريتور بالاكسجين بس. ممكن يكون الشبكه بتاعتك او شبكه الاكسجين اللي تحت حد بيغير الاسطوانات، او الاسطوانات اللي موجوده دي خلصت مثلا محتاجه تتغير، او الكونكشن نفسها مش راكبه كويس. فنبدا في الوقت ده يا نغير البروب بتاع الفنتريتور نحطه في واحد تاني، يا اما نكلم الصيانه بحيث نعرف ايه المشكله او في مشكله عندهم في الشبكه. تمام. فعشان كده اكسجين مش واصل لي. تمام. يبقى ده اللو او 2. بعد كده نشوف اللي هي الهاي بيب. الهاي بيب ده معناه ان البريزنت بيب او البيب اللي المريض بياخده اعلى من الايه، من الفيكسد بيب او البيب اللي متثبت عندي. ده الموست كومن كوز بتاعها الاوتو بيب. ايه الاوتو بيب ده؟ تمام. لما المريض يحصل ان هو ياخد بوزيتيف بريشر فنتيليشن، فيبدا المريض يدخل الصدر بتاعه يبقى فيه هواء، فيبدا ما يطلعش الهواء اللي موجود كله. احنا عارفين ان في البيب دي اللي هو الريزيدوال فوليوم اللي بتبقى موجوده جوه اللنج عشان خاطر تساعد ان اللنج تبقى معظم الوقت مفتوح. تمام. فلما يبقى في اصلا ريزيدوال فوليوم موجود وفي هواء كمان موجود فوقها، فيبدا يحصل ان في ستريس للمريض فيدي هاي بيب، ان في اصلا كميه هواء موجوده غير البيب الطبيعي او غير الهواء اللي المفروض يبقى موجود جوه الايه الصدر، فبتبقى الكميه دي بتزيد. بنعالج الموضوع ده ازاي؟ ان احنا بنزود الاكسبيراتوري تايم، بندي فرصه للمريض ان هو يزق الهواء اللي موجود في اللنج بتاعته عن طريق ان احنا بنزود المده بتاعه الاكسبيريشن، بنزود المده بتاعه الايه الاكسبيريشن، بحيث المريض ياخد فرصه ان هو يقدر يعمل اكسبيريشن فيطلع الايه الزياده اللي موجود في اللنج. تمام. بعد كده نيجي على اللو بيب. اللو بيب ان البريزنت بيب او البيب اللي المريض بياخده دلوقتي تمام اقل من الفيكسد بيب، اقل من البيب اللي موجود عندي. وده بيحصل في حاجتين.
تمام. والحاجتين مهمين جدا لازم ناخد بالنا منهم، ان هو بيحصل ليكج. الليكج ده بيحصل منين؟ من السيركت، من التيوبات او التيوبات اللي هي متوصله بالمريض بجهاز التنفس الصناعي. ممكن يكون واحده فيهم مفكوكه او واحده فيهم مش متوصله، تمام. ففي الحاله دي هيحصل ليكج. اما يحصل ان الكف بتاعه الانتراكيال تيوب او التراكيستومي، عارفين ان فيها كف، دي بنملاها هواء مجرد ما المريض يتحط له تراكيستومي او يتحط له انتراكيال، تمام. فمجرد ما بنملاها عارفين ان احنا بنحقن فيها هواء، تمام، بحيث تبقى مليانه، فالقاف بتاعه الانتراكيال تيوب تبقى متثبته في التراكيه. ففي الوقت ده هتلاقي القاف بتاعتك ما فيهاش هواء، لو جيت تمسكها مش هتلاقي فيها هواء، هتلاقيها فاضيه. ففي الوقت ده هيبقى فيه ليكج، الهواء اللي بيدخل بيحصل له ليكج من حوالين الانتراكيال تيوب فبيطلع تاني، تمام. لحد ما نحل المشكله او لحد ما نعرف السبب فين، برضه لازم تحط المريض بتاعك على مانيوال فنتيليشن، تجيب الانبوبات بتاعك توصله بالاكسجين وتدي للمريض انبو لحد ما تحل المشكله بتاعتك، وبعد كده ترجع توصل المريض بتاعك على ايه؟ على جهاز التنفس الصناعي. وبكده يبقى خلصنا الفيديو بتاع الالارم النهارده. ان شاء الله يبقى كده باقي لنا فيديو واحد اللي هو الفاب باندل والكير او النيرسنج انترفنشن اللي انت المفروض تعملها للمريض وهو موجود على جهاز التنفس الصناعي. كده يبقى خلصنا فيديو. شكرا جزيلا لحسن استماعكم. شكرا.